سلام مسيو، نبداو نحكيو على مسلسل الاكابر خويا. اي نعم، تفرجت في الحلقه الاولى وتعرف فما حاجه بركه فدتني خويا. اكل لبناني يا معلم، وجهه منظم اكثر من حياتي. ساعينا اول ما تفرجت روى ما فهمت حتى شيء. شوفي بدك تمضي لي عقد حكمه الغاليه؟ اجلي لي هذا الموضوع لبعدين، اصلا ما تحكي. اوكي اوه يا امي، تبدل علينا توا ذومه نتاع الام بي سي نهار كامل يحكيو باللبناني. هادي الام بي سي حنا بال يا ولدي، ماكش قاعد ترى. والله حنا بال خويا، العباد كي تسمع بموته تحزن يقولوا البركه فيك، اما الناس هذوما خويا لا. صالح العثماني شبو مات؟ صالح العثماني مات؟ الو بكير على انه زدت حالك بالنار مات. الله اكبر. شنو رقيق؟ ايش بيه رقيق؟ مات. يس جو زعما يموت عبد اخر قبله فرحه نفس مره. كالعاده اخويا في مسلسلاتنا كي واحد يجي تليفون كيما باش نراو في الفيديو هذه يعلق اللي كلمه وتقعد هيك لابيل مونكيت تطلفع، فهمتني؟ أميرة ويقعد يحكي وحده في باله جدت علينا اللي هو يتكلم. ايه انا بالبيت. نكملوا مع بعضنا في الاغلاط، نشوفوا هوني المرأة حلت الميساج مع ماضي ساعة. الأخرى اخويا جاتها نوتيفيكاسيون مع النص نهار. وكي حل التقرة في الإيميل الوقت ماضي ساعة غير أربعة. المشكلة مش غادي راو، المشكلة شكوني هالة؟ شو مدخل دانو يا ولادي من الاخر بينات تاع شكون الايباد يهديكم رب؟ رجعوها لما لها يرحم والديكم، رجعوها شوفوا شكون مولاه. واسمع هادي اش تحكي بالله؟ بديك مقصود عم بتروح وبتعيش شبابك بالطول وبالعرض. يا معلم الراجل لحيته بالشيب ويتعمل له عيش شبابك؟ لا، وشو كيفاش تحبوا يعيش شبابه؟ بتعيش شبابك بالطول وبالعرض. يا وليدي فاش قاعد تعمل؟ هاني نشوف كيفاش عشتوا شبابي، ما فهمتش تو، حسبت المقام ما فهمت على الزاويه هذه ضربتهم في بعضهم. ظهر لي كان مش غلط، شبابي عشته معين. تو هذه حكايه تحكي فيها هيت هيت هون هيت. انت وليدي شبابك عشتو شبه منحرف. وك اللغه اللبنانيه خويا قداش بيزار. فوتي وبلوزي. ضامره اما يا خويا ما احلاهم الكوبل هذا في المسلسل. دنيا ظلمت في وجهي، ما عرفتش شنو باش نعمل. حرج يا محمد، شو نعمل؟ لازمني حلن انت محمد، والعباد شو تحبني نقول لهم محمد؟ والله فهمنا اللي اسمه محمد. والله انتوكا كان عجبتكم الفيديو هذا ما تنسيش تعملوا جيم على الباج فيسبوك، وبيان سور تعملوا ابوني على اليوتيوب خاطر الشان القديمه بيراتي. واللي كبت اي فازة ولا عنده رمارك كي على سيت كوم ولا مسلسل ينجم يبعثها في مساج على الباج. سلام مسيو.